السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اوتو ام بي 1. اليوم ان شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بارخص الاثمنة. بالنسبة للناس اللي مهتمة بهذا المنتج غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. نبداو على بركة الله في أول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي بيجو بارتنر موديل 2009، مازوت 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم. السيارة في حالة جيدة، carrosserie نقي فيها l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 52,000 درهم اللي هي 5,040,000 ريال قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة المحمدية، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر. ندوزو للسيارة الثانية اللي هي مرسيدس سي 220 موديل 2008، الديوان 2012، مازوت 9 ديال الخيل، الضريبة السنوية 1500 درهم، ال kilométrage 492,000. السيارة في حالة جيدة، jamais accident، carrosserie نقي، toutes options، boîte automatique، بنوات بربعة جداد، sièges cuir فيها la clim، l'airbag، système navigation GPS، régulateur limiteur de vitesse، caméra de recul، radar de recul، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 150,000 درهم اللي هي 15 مليون قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الرباط، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي كليو 4 اوتوماتيك موديل 2020، مازوت 6 ديال الخيل، ضريبة سنوية 700 درهم، ال kilométrage 400,000. السيارة باقا نقية اللهم بارك، première main، jamais accident، صباغة d'origine، toutes options، démarrage start، salon cuir، الضريبة 2023 خالصة، فيها la clim digitale، caméra de recul، radar de recul، régulateur limiteur de vitesse، système navigation GPS، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 124,000 درهم اللي هي 12,080,000 ريال قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الرابعة اللي هي داسيا لوغان موديل 2012، essence 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم، ال kilométrage ضربة 86,000. السيارة باقا نقية اللهم بارك، jamais accident، carrosserie نقي. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 49,000 درهم اللي هي 4,180,000 ريال فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر. ندوزو للسيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي فورد فيستا موديل 2016، مازوت 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage 473,000. السيارة في حالة جيدة، jamais accident، صالون نقي، بنوات جداد، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 88,000 درهم اللي هي 8,160,000 ريال قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة تطوان، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الأخيرة اللي هي هيونداي تيكسون اوتوماتيك موديل 2009، مازوت 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage 490,000. السيارة في حالة جيدة، première main، صباغة d'origine، jamais accident، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 88,000 درهم اللي هي 8,160,000 ريال قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف.